سلام، j'espère que vous allez bien. نتوما كتشوفوا هاد la vidéo ديال اليوم. المهم اليوم غادي يكون un petit vlog. درتو كذا شحال هادي صراحه، ما درت شي vlog ولا لحت شي حاجة في يوتيوب، وبما انني هذا الصيف ما كندير والو حاليا، غدوز معايا هذا النهار هذا اللي غادي ندوز ان شاء الله لدانيلاند. et voilà، تبعوا معايا فيديو حتى الاخر ونتمنى يعجبكم. المهم دابا مشينا عندنا، voilà، ضربنا واحد جوج toboggans، صافي. عامرة الدنيا بزاف. دابا غادي نشوفو باش نمشيو ناكلو. et voilà، هادشي اللي كاين، خليكم معايا. كاع You're doing good. دابا حنايا غاديين لواحد la piscine، غنشوف دابا واحد البلاصة، واحد اللعيبة كيتشوفوها. Oh my God, oh my God! Oh my God, that was good! okay، سالينا. صراحة مشيت نلعب العاب زوينين، ولكن كنسى ندير التليفون، وحتى الالعاب يعني كنلعبهم c'est bon. Après نهضروا في حاجة اخرى. اول حاجة غادي نهضر فيها هي صراحة كانت expérience زوينه. C'est ma deuxième fois في هاد ال parc هذا، ولكن زعما دابا حسن، واخا جاني عامر بزاف، وعلى لعبه وحده خصك تسناي نص ساعه. Donc voilà، كنصحكم تجوا ليه واحد المرة على الاقل تجربوه. و voilà، هادشي اللي كاين. كنت بغيت نقول شي حاجة نسيت تنتفكرها.